كانوا اوقات يستقووا علينا، يستفردوا لنا شي شاب من الشباب، كنا نحن نرد بمكان اخر. يعني صار الفلسطيني سارح مارح بالمنطقة. يعني إذا بتسكت عن إنه يسبوا لك رئيس بلادك بجامعة أنت ببلادك، ثاني يوم بيركبوا على ظهرك يمكن. احنا ولا هم؟ تدريب، لأنه هون في نفسية جديدة بدها تنحط عند اللبناني. كل شاب لبناني هيك عنده من نفسه لقى حاله مدفوع على إنه يحضر حاله بمعنى ما. صف دغري هيك على اليمين كان عم يطلع على المراية ورمزي شو بك؟ وقفونا ودفشونا، وبتذكر صوته عم بيقول لي اركض اسرع. شببتم على محبة قائد لم تعرفوه. نسمع اصوات الريوم أكبر، كلنا كان عندنا نفس الاحساس.